اعطيني زلاب الصباح. هذيك زلابيه؟ اه؟ صباع العروسة. صباع العروسة؟ لا نحوس هذيك الزلابيه بصح تجي خشينه شوية تاع بوفاريك، ما كاش؟ ومن بعد ديروها جوي ساعة 5. اي صاي اعطيني قلب اللوز، اعطيني 4. شوفوا المشوط، شوف. لا ما نقبلش وجوهكم كاع، شفتوا سخون تده. اعطيني زوج خبزات بصح ماشي طايبين بزاف كيما هذه الزينة. شوف الكسرة، شفتوا الاجواء في مارسي. كلمة كلها اول شيء. يا والله هو شيء منه وجوه دايرة لسه ليها. لا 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 قال ايش معك صباري؟ اي دير لي زوج خبزات، زوج وا مشوط، بديت زوج خبزات مشوط. la meilleure كوشة هنايا في مارسيل هادي تاع العرب ديري، يخدم 24 ساعة على 24 ساعة هكا sur place سخون يطيبوا المطلوع. سلامه، صحة فطورك اختي. السلام عليكم خويا، اعطيني تاع القمح خبزه. واعطيني تاع النجمة زوج. شوف شوف كما تاع البلاد اللي يديروه في رمضان. شوف الخبز شوف. Interdit de filmer. اه قال لي interdit filmer، زعق معايا. صاي وديت زوج مشوطات وقلب اللوز 4. هاد اه اي صاي هاد 4 قلب اللوز وزوج مشوط. واحدة مشوطه. زوج نزيدك اي. هاي طيب سخون. حط في pochette. تاع القمح مليح اللي عندهم مصران وكاع ما تفخيش في الماكلة. ها هو اللي عندهم تاع القمح. هذه تقول قالت عند السيدة هذه. هذه تاعي ساكر. انا خالص هذا. عندي غير تحت. Non الاخرى مش حاضر سخونة الاخرى. معليش عطيني 3. هاي طيب. الثاني يا عبد الروح قال لك. لا خليها خليها خليها. انا بغيت قلت لك خليها، عطيها كاش واحد خبز. ها هو الجامع، حطيه في الجامع. هات نديرها في الجاب. انا في كتاب. صحيت خويا، صحة فطوركم. وراه القلب اللوز تاعي؟ راني في التصوير، راني live. ça y est ça y est، شتو مول ال grossiste تاعك شريت لي. ça y est ça y est خارجه. عطيني قلب اللوز درتو؟ هيا صحة فطوركم. صايري خارجة، سمحوا لي. بلحت عليهم الطريق.